السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيرات خواتاتي كي راكم دايرين؟ إن شاء الله تكونوا كاع بخير بصحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. كما راكم تشوفوا اليوم خرجتكم برا تحوسوا تشلوا بعينيكم. هنايا راني في واحد المغازان جاي في لا غو داكس. دونك هذا المغازان تاع جزائري يبيع القش تاع البلاد، بدعيات، بيجامات، جلاليب، خمارات، بونشيات تاع شوابين، جلاطيط، شنقولكم كاع صوالح البلاد يبيعهم. هذا كان اون فاس ليا وين كنت نسكن بكري، كاين غير طريق صغيره نقطعها اون فاس لينا. انا متاقه نشوف شجب جديد ملي كنت نسكن العام اللي فات تما. دونك راني نشوف في هاد البدعيات، شوفوا جاب فيهم لي كولور بزاف وجابهم مونشلون، كانوا تاع دومي مونش، كانوا بناتي يشراو منهم وانا تاني شريت منهم، ماما تاني شرات كتان تاعهم تاع قطن تاع الترك. باغ كونت هادو شابين على ما يديروا 5 اورو، جاين كي لي ميامي تاع الدار ولا تاع رقاد. ولا هنا لي كولون، جاب هاد لي كولون جدد راني نشوف فيهم 3.50 كاع لي طاي، من لا طاي صغيره حتى لا طاي تاع 3 اكس ال. كما راكم تشوفوا فيهم كاع لي طاي. جايين تاني كوطون، جايين الاستيك. شوفوا هنا شراه معلق البدعيات كاع داير كي يقولوا الموديل اللي حاطه كاع معلقه الفوق في السطح. كما راكم تشوفوا بيجامات، كاين كيما دوك البدعيات هما بيجامات، وانا كنت نسكن لهيه الفوق في التخواز في الدوزيام ايطاج. دونك هنايا كاين هادو تاع القطن، ملابس داخليه تاع نساء تاع قطن، 5 ولا 6 ب 3 اورو. هنا تاع الدراري تاني 2 اورو. ها هما السراويل تاع القطن تاع الكبارات، لي بونتشي كي نفكر لي بونتشي يجيني الضحك. 4 اورو تاني هاد الجلاطي تاع الكبارات. كما راكم تشوفوا كاع لي موديل اللي راهم مطبقين تحت في السلة راهم الفوق معلقين. دونك تشوفي الفوق وتهودي تحت السله تختاري لا طاي تاعك. هنا تاني هاد لي شوميز دو نوي عجبوني بزاف كتان تاعهم قطن مليح طري ورطب شباب علامه. كاين فيهم دومي مونش وكاين فيهم مونشلون، هادو يديروا جو 5 اورو ولا 6 اورو. هادو تاني شابين مونشلون، كنت جبت وحده كيما هادي تاع رقاد طريه مليحه. شحال دير 6 اورو. فيهم كاع لي كولور وفيهم كاع لي طاي، فيهم حتى الغران دو طاي اللي هي 3 اكس ال جايه لارج. شايله شيرات لي طاي دي فوا تصيبوهم هنايا ماشي نيشان. دي فوا الا تلبسي نتيا ال تدي دو بريفيرونس تدي اكس ال، ولا تلبسي اكس ال ماذا بك تدي 2 اكس ال. هادو تاني كانت شرات منهم ماما العام اللي فات، كتانهم شباب تغسلوا وتعاودوا على ما ملح. عندنا ما نقولوا فيهم كتان تاع بصح شباب. كما راكم تشوفوا تاني هنايا هاد الموديل 5 اورو. هذا تاني تاع باري دومي مونش كيما كنا شريناهم العام اللي فات 4.50 مازالوا السومه تاعهم. كي تدي عليه بيان سور 4 5 يخلي لك منهم، غاديش يبيعهم لك 4.50. انا اللي بدا كنت ندي عليه ليا ولبناتي اللي بدا يخلي لي منهم 4.50 كاع لي كولور وكاع لي طاي. وجاب دي كولور جدد فيهم ما كانوش كاينين العام اللي فات. العام اللي فات كان غير الغوج، بلو سيال، بلو مارين، وكان فيهم يا ربي واحد لا كولور اخرى وينها، غوج بلو سيال بلو والغري. كان فيها واحد الربعه تاع لي كولور. واما هذا العام جاب واحد لي كولور شابين بزاف. شوفوا هادو لي بوستي اللي تلبسوا تحت الكسوه تاع الحراره، كي تكوني لابسه هكا تريكو تاع حراره خشين يقنطوا كاع، ديري غير بوستي هكا تحته. انا شريت زوج، شريت واحد في البلون واحد في النوار، يديروا 3 اورو الواحد. جايين تاني تاع قطن، فري قطن، يشربوا العرق وكاع او ميم طون جاي كي البودي زعما يزير لك هكا كرشك وكاع يدفيك باش تلبسي فوقه غير غير التريكو تاع الحراره. هنا كانوا لي بينوار كنت نتوشي فيهم، لي بينوار كاليتي شويه عيانه ما عجبتنيش. هنا البدعيات الشيرات جاب موديلات جدد هادو يديروا 10 اورو. عجبتني هاد الحمراء، من بعد ديت في الغوز، شريت في الغوز، انا عجبتني الغوز. نقول لكم حاجه، الشيرات هاد البدعيات لي طاي تاعهم كبار بالبزاف. الا كنتي ديري نتيا كيما قال لك تلبسي الال غير دير الام، ولا كنتي تلبسي الاكس ال دير ال. كيما انا ندير اكس ال في البدعيات باش نبغيهم يجوني عراض، ودي فوا ندير 2 اكس ال. سا ديبون الصنعه تاع البدعيات. دونك هذه ال خلعتني الي لارج عريضه بزاف. ديت انا في الال وجاتني زعما غايه عريضه، تنجمي تبوجي بها، تنجمي تقضي الدوري ما ديرونجيكش. ديتها في الال قلت لكم كبيره. ما تدوش لا طاي تاعكم، الا جيتو تشرو منها اتونسيون تدي لا طاي تاعك اكزاكت، رايحه تجيك كبيره بزاف. فيهم المارون، فيهم الغوش، فيهم البلو مارين، فيهم يا ربي الغوز، وفيهم الموف، كاع لي كولور شابين. وفيهم الفيغ، شوفوا الفيغ كيما تاع لي كافتون. الفيغ تاني هذا شباب. انا حرت قعدت غير نشوف ما عرفتش انا ندي. الفيغ هذاك ما عنديش في البدايات. الغوج عندي غير وحده، الموف ما عنديش، المارون تاني ما عنديش في البدايات، عندي في الكريم وفي الباج.
في الغوز عندي تاني وحده بصح ماشي لا كولور كيفها، غوز كلاغ على هذه. دونك راني حايره واقفه ونشوف كاع عجبوني. شايله الشيلات نوصيكم برك خواتاتي اتونسيون تدوا لاطاي تاعكم اكزاكت، ما تديش لاطاي تاعك اكزاكت. الا تلبسي الال ما تديش الال، غادي يجيك شكاره. دي توجور طاي صغيره على تاعك، طاي وحده ولا زوجه. انا قلت لكم ندير اكس ال حتى ل 2 اكس ال ديته غير ال في النواغ تاني شابه، بصح عندي بزاف في النواغ انايا، عندي بزاف بدعيات في النواغ على ديك ما بغيتش حتى لي بيجاما تاني عندي هكا في النواغ. وهنا خرجت راني رايحه ندور بكم غير شويه برك. كما راكم تشوفوا هنايا راه الحال مغيم، راه البرد. فوالا رانا هنايا جيت فيوبور، غادي نوريكم واحد شويه. الناس كاع راهم بردانين هنا، ما كاش البرد بزاف، غير القواري يبردوا. هاد الجهه منا رانا في بلزانس، هذا غير مقطع قصير. وهنا رانا في الفيوبور، شوفوا البحر راه كلشي قري، البحر راه يبان قري والسماء يبان قري. في الصيف هاد الجهه كي تبان بنات الله يطش، نقول لكم تقول كاع ما نوخرش منا في الصيف. انا في الصيف نموت على الفيوبور، في الصيف سموني راني في الفيوبور. النظره سبحان الله، غير تشوفي داك البحر بلو والسماء فوقه بلو، سبحان الله. طابلو تصنعي هكا ترسميه طابلو ما شاء الله. بصح درك شوفوا مي راه الحال الفوق السماء راهي قري، حتى البحر راه يبان لكم قري. هنا راه شويه البرد كما قلت لكم مع الغيام ما يبانش شباب. الصيف ان شاء الله نديكم الا كنا حيين، نديكم نصور لكم ان شاء الله الصيف الفيوبور، تشوفوا الغاشي، تشوفوا التوريست، تشوفوا حيه كبيره. هذا الفيوبور كاع ما يخواش في الصيف، كاع الحشيه هو معمر، وكاع الليل حتى للصباح حتى الفجر يتفرقوا. هنا كاين هاد لي سبيكتاكل، شاك فوا يجيبوا واحد الفرقه كيما هكا، يجوا مساكين هكا يرقصوا يغنوا كاع ويلموا الدراهم من عند الناس. هادو دي جان صغار كل خطره يجيبوا. كاين بزاف، كاين ام دي ار دو لا ريو تاني مدار يجوا، هادو كيقتلوا بالضحك، يديروا الغناء ويرقصوا وينقزوا، دي سبورتيف. دونك كل خطره يجيبوا جروب، ومساكين التالي من يكملوا يقول لك زعما عاونونا كلكو بياس ولا الناس تمد لهم هكا يصدقوا عليهم. مساكين يديروا في حاجه اللي هذه هي خدمتهم، ما عندهمش يخدموا. دونك هادو كانوا هنا ديجا بداو، كان الغناء كنت نقصت باسكو سي انتردي الغناء في اليوتيوب كما تعرفوا. كانوا دايرين الراب، كانوا دايرين بزاف غناء تاع المشاهير، دونك ما عنديش الدروا باش نحطه في اليوتيوب. على ديك راني نقصت لكم. وكان فات ديجا واحد المورسو راح لي، كانوا يرقصوا وينقزوا كاع، راح لي داك المورسو، بقيت غير هذا. المهم هذا هو الفيوبور. هذيك هي المرايه اللي هي الفوق، هنا كاع اللي يجي يروح يصور تحتها تروحي تشوفي روحك من الفوق. دونك هذا هو الفيوبور، والغاشي فيه والنبدا زاهي. الصباح يحطوا الحوت تما عند الحاشيه تاع البحر كما كنت نصور لكم، كاع يديروا الكراريس تاع الحوت يبيعوا الحوت. الصباح اللي يبغي بكر يجي على 9 عندهم من 9 حتى ل 12 ونص يبيعوا الحوت جديده كيما مصيدينه. وهنا اللي دخلت للدار باين نشارك معكم المشتريات. كنت شريت من الحانوت اللي كنت فيه الساعه تاع الكتان. كنت شريت هاد لي بيستي قلت لكم زوج اكس ال قطن، جايين قطن تاعهم شباب، وراني ديجا شاريه منهم العام اللي فات. هادو باغ كونط تسيبي لاطاي تاعهم شويه صغيره، ماشي بحال لاطاي كبيره. اكس ال زعما انا نلبس اكس ال كي نلبسه يجيني زعما جوست، ما يجيني مزير ما يجيني عريض. زعما لاطاي تاعهم دي غير لاطاي تاعك، ما تكبري ما تصغري. كنت اختاريت هاد البدعيه اللي قلت لكم دير 10 يورو، ماهيش غاليه. 10 يورو هنايا ما تبانلكش غاليه، تاع بدعيه اللي زعما تاع قاطفه ماشي تاع كتان ولا قاطفه تاعها جايه رطبه، جايه حنينه، ماشي من ديك الغليظه تاع بكري، جايه خاطفه من ديك الحنينه رقيقه شويه. كنت ديت هاد الشوميز دو نوي تاني دير 6 يورو. هادوك لي بوستي يدير 3 يورو الواحد. بدعيه تاع قاطفه قلت لكم 10 يورو، وشوميز دو نوي دير 6 يورو. فوالا هادو هما. جاتني 22 اورو هاد الصوالح، 22 اورو. 22 اورو في بلاد 450,000 450,000. فيها بدعيه تاع قاطفه، فيها شوميز دو نوي تاع قاطونه، وفيها زوج تاع لي بوستي. دونك هذا هو كتانها شباب راني حليتها مليحه، جايه طريه، شايله ماشي جايه طويله كاع، جايه طويله تحت الركبه، ميدي كيما نقولوا حنا ميدي. دونك تاع رقاد وكاع ماشي حاجه طويله حتى الكعبه. وهذه تاني كتان تاعها حليتها، كتانها شباب كيما كنت نتوشي فيهم في المغازه. كتانها حنين طري ماهوش خشين، وما تقنطكش تاع هذا الوقت، زعما ماشي حاميه بزاف، مليحه. دير 10 يورو فيها كاع لي كولور خشيرات. وكما قلت لكم بدو توجور لا طاي صغيره على لا طاي تاعكم، باسكو فيهم دي غروند طاي مكبرينهم بزاف. ما قريتش تاع من صنعوين والله ما قريت، نسيت. المهم شيرات، لا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوليش لايك
كومونتير، ونقولكم تلاقاو في فيديو واحد اخر. تهلاو.